اليوم راح نشوف التيك توك القديم، هنشوف اكو اختلاف بين التيك توك الجديد والتيك توك القديم او لا. ولك ما تقدر لي، ما تقدر لي والله. وبس والله شباب خل نبلش. نعم يا اعزائي العزيزين واعزائي العزيزات، مثل ما شفتوا بداية الفيديو اليوم راح نشوف هل اكو اختلاف بين التيك توك الحالي والتيك توك القديم. شيء اكيد من الافضل التيك توك الحالي. ايه محتواي عليهم، شيء اكيد اقول التيك توك الحالي. فاليوم راح نشوف شباب التيك توك القديم اللي 2020 2022 2019 18. okay خلينا نبلش. yo السلام عليكم، كيف الحال شباب؟ عساكم طيبين وان شاء الله بخير. طبعا مثل ما شفتوا بداية الفيديو اليوم راح نشوف التيك توك القديم. اكثر شيء راح نشوف اللي هو التيك توك القديم، تيك توك القديم، تيك توك القديم. ايش في؟ ف okay شباب قبل ما نبلش بالله عليكم يعني كل حلقة لازم اقول like، ان شاء الله اللي يحط like ان شاء الله بخير، والما يحط like ان شاء الله مو بخير. انت من صدقك ولا التغشمر؟ اذا حط like هسه يومين نقول احنا يلا حط like حبايب خشمن ما يحط like، like واشتراك. ف okay شباب قبل ما نبلش لا تنسون بالله عليكم ال like والاشتراك، ان شاء الله اللي يحط هذين الاثنين like والاشتراك ان شاء الله يدخل الجنة. بدي احط like، تريد تدخل الجنة تحط like. okay اول شيء خلينا نشوف يا احسن تصميم بهاي الحلقة، بسم الله. حسن قيم، خلينا نشوف اللي بعده. رئيس توعية الشعب العراقي هنا. okay طبعا هذين الاثنين اللي وصلنا بعد اكو. okay اثنين ثلاثة، فانا اتوقع شباب اللي يفوز اللي هو نعم اللي بي edit هواي وبي مقاطع هواي، فهذا اللي فاز بحلقة اليوم. وشي اكيد طبعا بعيدا عن ال edit. شوف اخوي المراهق شلون يشوف نفسه علي. شباب هاي ام الشوش هاي معروفة بالبوف، من اطب على صفحتها اتونس بالبوف. الله طبعا البوف علي لو مو علي هم تاب. okay هاي تاخذ عندنا افضل مو edit، افضل بوف عندنا بالتصاميم. فام الشوش استمري. يلا هسه نبلش بالتيك توك القديم، بما نبلش يا الله. عمو هذا دم ثقيل. شنو؟ ثقيل. عمي ايش مالكم انتم؟ ايش مالكم حتى الحكي قلبتوا؟ شنو ثقيل؟ قول ثقيل. هاي شنو هاي؟ زين شفاطه المن، تعال تعال هسه بشر، تعال شفاطه المن غير تفهمنا. عمو هذا دم ثقيل. شنو؟ ثقيل. عمي ايش وع الصبغ. مالكم انتم؟ ايش مالكم حتى الحكي قلبتوا؟ شنو ثقيل؟ قول ثقيل، دمه ثقيل، تغسل هالوجه هذا اي والله. هاي ايش فيك؟ صدق كذب شباب، هذا ازرب محتوى كان ب 2019 2020 2021. يلا الفيديو اللي بعده خلينا نطلع. شلونكم انتم؟ شو اخباركم؟ نريد نكمل الفيديو؟ نطلع احسن ونكمله. يعني هنا كنت احسن والله ما ادري منو قال لي سوى الترند، والله ما ادري ليش سويت بداية، والله ما ادري كل شيء والله ما ادري. اي والله انه باثنين يدي لا ربحنا، وهسه انا توعية الشعب العراقي يا دجي، وهذا ماضي. انا اطلع لكم ماضي، مو انتم تريدون تطلعون تبحثون معي، انا اطلع لك اياه. يلا شكرا لك، الله يطيح حظك. هذا هو تيك توك القديم. ايام شباب، ايام ذن الله وكيلك، شلون اقول لك، صانعين طفولتنا ذولي. نعم ما ننكر هذا الشيء. هاي منو هاي؟ لا ما رزاقي، بس هاي لا، هذا صار بقده، هذا عاد انا اكبر من عنده، هذا صار بقدي. شباب هذا مصطفى ستار وين صفى بيه الدهر؟ والله ما ادري. اوه على تمثيله قبل مقابلين 24 ساعة، بس هو كل من ويومه. يعني ايش مدري هسه انا جيل جديد راح اصنع شنو اصنع؟ جيل جديد. نعم وكل من وجيله. هسه ذول صانعين ما صانعين طفولتنا احنا 2004 2005 6، ايه هسه احنا 2004 من صانعين 2008 2009 2010، ايه كل من وجيله. فهمتوا شلون؟ يلا تحياتنا لكم. شوف قبل، شوف التيك توك كان شو اسمه ميوزكلي، شوف هاي العلامة مالته كانت ايش قد قديم هالفيديو ب 2018. اوه حبوت كريم ايش قد قديم هذا. اهل الشباب حب السباب. تعليق جديد صار له 7 دقائق. احدث، شنو احدث؟ هاي شنو؟ جانا زيج من بين الطوابيق. مرادين شوي نرجع طفولتنا لورا، حتى لا طفولتنا يجينا عليها زيج. هذا ربحنا. يلا بس تحياتنا لك عبود كريم. ما شاء الله، والله قديم، ب 2018 شهر السادس يوم 21. 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 7 سنوات، عمر طفل هذا، 7 سنوات. اي الله وكيلك. شوف التعليقات، شوف شوف، ماكو هناك، كلها تعليقات، كلها ضحك، مو نفس هسه التعليقات. وين رانو؟ لا، اشياء هنا بس يسوي قيمه. وشنو تشفتير؟ ايش حاجه تشفتير على شاكر؟ 2016. شو ما تغير من وجهه؟ شنو السالفه؟ كنا انا كل ما اكبر ما اتغير. ها شوف شوف، هنا انا بدت الطفولة من صدق. اي والله، المقالب شباب. عمار هنا أنا بتركيا. هسه تقول لا على قد متابع. نعم، احنا ما نجامل، احنا نجامل. هسه يقول لك هذا منو، هذا منو، هذا منو هذا. ما نجامل، نحكي الحقيقه. احنا صحيح كنا نتابعهم وكنا مدمنين عليهم والله تردون، بس هسه يعني صار عندنا اشغال. شنو هو الشغل؟ صرنا يوتيوبريه. نعم، okay يلا. طبعا هنا شباب علي شاكر هنا من 2018 لحد 2021 او 22 محتواه كله يعني ردة فعل. هسه شلون مثل انا كله ردة فعل، يعني تيك توك، يا ريت كان على التيك توك كله فنانين وفنانات ينتقد. هسه غير يحكي، لحد الان ينتقد هنا. شوفوا، يعني انتقاد بناء مو انتقاد غير. نهاية اليوتيوبر صانع الطفولة، 8 سنين، يعني صار له 8 سنين بهالمجال، عمر بشر هذا، الله وكيلك. نشوف كانوا صانعين طفولتنا، هسه احنا نجي نصنع طفولة جيل جديد. ايه، ذاك اليوم الفيديو ملحق عليه، يعني 2019. الله شباب، الله على ايامهم، احسن ايام. بس هسه ما ادري ليش اختلفوا، ما ندري ليش شكو، والله ما ادري. كم من وغير محتواه. لك هسه انا من اكبر هم اغير محتواي، يمكن اغيره لو يظل انتقى، لا يمكن ننوع. الله الله على ايام نجم، نجم لو قمر. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ كله تحشيش شباب، كنا ندور كله تحشيش، تحشيش عراق 2016. خباثة اخوي الصغير، كله هيك كانوا. هسه هم كل ما التغى بشغله وكل ما شاف له غير شغل. ايام ايام شباب. الله ليش انا قاعد اتذكر ايام الحلوه؟ اي شباب، ايامنا هاي. اي هسه بدينا بالتيك توك شباب. شوي تتمشى يمنا بالطابق ايه. المنطقة. يلا. فشافني ولد قال لي 2019. شو بدل الهاشتاج مالتك مسوي سعودي؟ ليش انت مو عراقي؟ هذا شو احكي وياك؟ اي ما بيها شيء، سالك شوقي. هذا كان شويه تشبير شويه، يعني هيك تسالني، هو سالك انت شو كنت تجي تسالنا؟ هاي هم قبل هم بيهم تنمر، ما ملحق عليه مال وملحق مسعد التيك توك من 2019، بس يعني ما كان عندي ذيك الامكانيه ابدا باليوتيوب. انتم من داسكم عليه؟ سالك ليش انت سعودي؟ قل له ما بيها شيء، ايش هاشتاج سعودي؟ ايش بيه؟ okay. لا لا والله من داسكم عليه، تعال تعال ما اسوي شيء، لا لا والله بس تعال، من داسكم عليه؟ الضارب هسه والله. والله التيك توك قديم شباب، بيه تنمر 5 سنين، يعني مو تنمر لا، يعني بيه انتقاد 5 سنين لي قدام. لو اطلعهن، اذا تريدون نطلعهن شباب، like like وكتبوا لنا بالتعليقات، اكتبوا لنا رايك بالتعليقات. شو فيك لحد الان بس تباوح؟ رايك يهمنا. يلا اكتب. هاشم علقه عمه هو هندي. نوب هندي، هو سعودي وراد يتضارب ويانا، نوب تحولونه هندي، لا يمكن يهددنا هنا. انا ان شاء الله وحده عقله ما جاي يشيله. ذاك اليوم طبق ابو سايبه لين ترى تاهوا بيها ايش قد عالم، بس نفرين والشارع فارغ ما بي بس ثلاثة. شنو هاي؟ افتهمتوا شيء؟ لا والله افتهمتوا شيء. يا دوق وقف، ظلت ترمي علينا، صلي مذنب، ظلت ترمي علينا، دطلنا مجال. 50 طالب هستوهم حلوهم من المدرسه، بس هم شنو جاي يمشون حفايه بس لابسين احذيه. شنو؟ لا اكو شيء بفرة بالموضوع، اكو يعني لو احنا ما نفتهم، لو هو جاي يضحك علينا، هو جاي يضحك علينا. والدنيا ليل الصبح الكهرباء ها دنيا الليل الصبح، ادري شلون، سبحان الله دنيا الليل الصبح. مطفيه، استوى جاي الوطني والدنيا حاره بارده مثلجه، لابسين ايش قد قماص وبديات نص ردان. ها شباب، خلينا نجيب حبوب راس، والله دخت. شنو الدنيا طافيه، الكهرباء جت وطنيه، والله ما ادري. وكنا رايحين للجامع المدرسه ابو فلافل حتى نجيب لبات يم الحلاق وجابوا. الحلاق، انا شعلي الحلاق. موبايلات، جبنا لفتين قص، وشلون يطلع عندنا واحد شعره طويل اقرع ابيضان اسمر طخ. هاي شلون؟ هذا يضحك علينا شباب. طخ شايل علاليق بيده، بس شنو؟ ايده مقطوعه. هلو، هاي شلون؟ اذا مقطوع شلون شايل علاليق؟ والله ما ادري. ايام التيك توك صدق يضحك. هسه وين قضوها كله؟ إيه، يجي يوم نصير منكبس كبس. هسه صار عباره تيك توك شباب عن بثوث، يعني مو الكل مو زينين بالبثوث، لا البعض. يعني هسه اكو ناس تفتح بث وتسولف، مش مدري هسه انا يجي يوم افتح بث اسولف، بس اسولف. يعني ما نحكي احنا من نحكي على جماعه البثوث ما نحكي على الكل، فهمتوا شلون؟ نحكي على البعض اللي يتشفص واللي يغلط بس. لا هسه اكو بثوث معدله، يعني بس سوالف وتحديات ويا. اما ذول جماعه الجوله وما جوله، لا مجادي هذول. إيه، مبين هذيك هي. يلا افتح جوله، جاي جدي افتح بث وسولف المتابعين واسكت يلا. ايه. شايف بشر ما يقدر. احبه ماما، احبه، اريد مثل هذا ماما، احبه. دونك يعيش تصور. شباب، هذا محتواهم كله مشي، قبل جابوهم من 2019 2022 كله مشي، ما ايش وقت يوصلون والله ما ادري. لحالك انا اشتاق، كل يوم احبك اكثر. كله ايش محتواهم قبل؟ كله كان قبل مشي. الله، اذا تمشي وتصور نجم نجم وقمر انت لاعب بنفس الوقت، ذاك الوقت كله مشي. إذا الفكرة من حظك شنو؟ لا بي نفع لا شيء حلو، غشيتني بكلمة دفو طلعت أخبار. ايام السبايكي، هلا والله الملحق عليكم وفاتح قناه. شنو ما عندك غيري في شويتي اخذتي كل شي. ها شو جاكم على السباكيات بذاك الوقت؟ والله صحيح، يلا هو كل شيء ما عنده عندكم غيره شيء شاق هو. تحياتنا لكم حبيبي، فدوى ربي يحفظكم. هاي هنا شكو واحد يحب يرتبط يدز الفيديو لحبيبته. هنا المحتوى قضيت طفولتي كله عليهم، يعني المقالب، يعني خاصة هاي الفيديوهات، حتى انا كنت امثلها بس فيديوهاتي حذفتهن، اي والله من قد المستحى حذفتهن. هذا شباب هذا يعني شلون حكى شلون الاكراد، هو هذا متابع ال team على موده، هذا ابو شعر الاصفر، الاصفر الابيض الابيض. لا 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 لا، هنا نوقف شويه، يعني هنا عراقيه ودمنا عراق احنا وما نقبل على هذا الشيء، شنو تكرهه منا؟ عراقيه محسوبه على شنو؟ كنا ما نفتهم احنا بوقتها، لو تكرهها لا الحرب الحرب يا محمد. هاي شنو كظته من ايده؟ والله لو ملحق عليكم قبل. هاي شنو؟ تصفيق تصفيق حار، نقول مبروك اول محتوى عندنا يفوز، مبروك مبروك للشعب العراقي، مبروك للشعب الاردني او سوري. والله شباب كان بوقتها هذا محتوى الله اكبر احسن. شوف ابسط شيء 4 مليون like، ابسط شيء. هلا هلا ازرب محتوى 2022. اي والله تخيلوا هسه ذول كلهم متزوجين. يلا بالله بابا شو تقول له؟ من تقول له؟ شو تقول له من يجي ابنك؟ ما يعني ايش كانوا يحسون والله ما ادري. هسه بدك كلهم اربعتهم ورايهم الفيديو، يلا سولفوا سولف شنو تحس؟ ادري شو تحس، ما تقول لي شو تحس، ادري شنو هسه فيديو هذا يصير والله ما ادري. على اساس فيديوهات الحلوه، طبعا فيديوهات يخافون شباب بين تويا عشوائيه. هاي ايش بيك هذا؟ ما يدري اللطميه على اليمين صوره شنو ورا، ما يدري والله العظيم. فلتر يبكي، ترى مو يبكي صدق، فلتر يبكي كذب. هذا قاعد يضحك علينا، هذا احلف عليه. زين انت ابكي صحيح على مود نصدق بيك، هسه الا حاط فلتر ده ابكي صحيح؟ يلا كيس صورت هيك فيديو ابكي صحيح شلون ذولي؟ شوف الفلتر مبين شباب، شوف الفلتر شباب مبين ذاك وابعوا له بصل شيء. هاي ملحق عليك فيديوهات قبل بصل، لو شوف شو اسوي، هو بصل ما عندنا بصل وش اسوي؟ اروح ابكي. ما حبنا. كمية الفلتر اللي حاطينه الله اكثر من مكياج، والله العظيم. ها يرقص هسه صار لك يفتحون بث لا يجوز ولا يستحق. اسكت اسكت. هاي ايش فيك؟ هاي شنو هذا؟ ما شلون يرقصون والله ما ادري شلون كانوا، يعني صحيح كنا بذاك الوقت يعني رقص شوية، المحتوى رقص، بس ما يعني كان اكو عده اختيارات، اكو memes، اكو تمثيل، هذول اختاروا الرقص، مو هم قويين على الرقص. نعم يلا هو كل احنا كنا هيك، يلا لا تزعلون. اذا راحوا وش يصير؟ اذا راحوا وش يصير؟ اللي يروح خله يطير حلو التغيير. المناظر ايش كبر الوحدة المناظر والله ما ادري، مو مناظر عباله، هيك هيك قايسينها، هيك قايسها موديها للنجار، سوي لي مناظر خصوصية هيك، ها هالكبر الوحدة. اذا راحوا وش يصير؟ شوف اوه اكبر من عينه المناظر، اكبر بعد شوي تصير اكبر من راسه. ماما ضحكته حلوة اريد ان خله يطير اصلا حلو التغيير. بس ما شاء الله هاي لابسه حذاء احمر، كلابتين حذاء احمر، والله ما ادري، بدون جواري، هل جفوف كمامه، ماكو ربط، هو الفيديو بكبره ماكو ربط. احنا طبينا نرجع ذكرياتنا، ادري هاي هم ذكريات هاي، عم هسه التيك توك شوية اشوي، هسه التيك توك علني، روح بث رقص علني. لحد الان مشي، الحد ما ينقرض هذا مال مشي، لا تقل لي ولا اقول لك، مشي مشي، ايش قاعد يمشون تريدهم يوصلون ماكو، ولحد الان ترى يمشون. بعد مصور بعد مصور بعد بس بقى خياله. متوازي ما تقول لي طلع لنا فيديو حلو هادف يعلمنا شلون نمشي. بالله تابعك واحد مقرم شلون؟ صحيح صحيح شباب، شوفوا كمية التنمر بهالفيديو لا يوصف. درانا تمشي هسه عندك رجلين هسه ما نعرف نمشي احنا. بس هاي تخيلوا هاي خلص الفيديو، يلا تريد شيء ما تريد شيء، استفاد شيء، تعلم شلون تمشي، شكرا وسهلا. هذا الفيديو صدق قديم شباب، بس حبنا بوقتها اول واحد يطلع عندنا بالتيك توك وهيك يمثل. بس هسه راح اخرب لكم هذا الفيديو، شلون هسه هسه شوفوا. اول مرة يصور عندنا واحد بكاميرا. فيديو top 1 خذ عندنا ب 2022، بس بعد شوف راح اخربه لكم، 1 2 3. يقلده، يلا بابا. نوم مشقق الفوانين مسويها صدق. ما حافظها بس هيك يدحرها وقارئ القرآن بس هيك والله العظيم. شوف شوف شوف. ايه؟ راح عندها. شلون هالسالفة؟ صدق كذي وين هذا؟ وين هذا؟ وين هذا؟ شوف. خربته المنسه، مو كنا ننصح بذاك الولد وفيديو حلو احسن فيديو ب 2022 هسه انت لا تقلديه. شوف شباب شوفوا ب 2022 حتى حاط له like من اهل 2022، ولا like انت ما تعزون عليه، هو like انتي يلا علموا شوي سوينا حافز ال like. شباب نوريكم شوي من فيديوهاتنا القديمة بما ان هسه خلصنا. خرب يوم كورونا صرت ب 2022 بشهر التاسع 2022 ما حد يقدم هيك، بس ثلاث اشخاص، من هو؟ شوقي ومهيمن علاء وانا، بس احنا هذول الثلاثة اللي نمثل هيك. كان بوقتنا الله شباب ما نتلاحق الله وكيلك. مدير السلام عليكم يمه. وعليكم السلام حجية، بس اريد اسجل ابني يمكم. وين تسجلينه؟ بالنفوس غير بالمدرسة؟ يعني وين يسجل؟ بالمدرسة؟ وش بالمدرسة نسجله؟ ايش بيك غبت؟ الله شباب من اشوف هذين الفيديوهات اضوجن، ليش تضوج؟ شباب هنا كنت ما اتعب اصور 3 فيديوهات باليوم ما اتعب، هسه شو من اصوره؟ اتعب. والله خلينا نشوف بعدنا فيديو. اي هذا شباب شوف 2022 بشهر 11 2022، ركزوا وياي، منو كان يقدم هيك؟ ما حد كان يقدم الله وكيلك. منو بالباب؟ منو؟ يا معود ملك الموت، بويا الله جابك. حسن تفضل. شوف هنا. شوف وجهي هنا كان صغير. لا تعال البيت بيتك. ها يما منو اجي؟ والله يما ملك الموت. شو يسوي عندنا ولد؟ يابا خليه خل نخفف. شو تخفف؟ انت ما تشوف العائلة ايش قد هي؟ الله اكبر، ايام ايام روني والسكاك والام والبيبيه. اكو رجعه؟ نعم اكو رجعه للسكاك والبيبيه، بس مو هسه شباب، هسه كل تركيزنا وين؟ على اليوتيوب. فان شاء الله راجعين بقوة للسكاك وعلى هذا التمثيل، فتابعونا على التيك توك، عندي 1.5 مليون. رجعوا شوية للتيك توك شباب، شوية راح نرجع للتيك توك، ناخذ لنا ايام بالتيك توك. هسه نرجع على القديمات. ما افتهمنا شيء شباب، بس بدلت الفانينه، سويت هيك وبدلت الفانينه، عود slow motion. نشوف هالفيديو والله. هاي بالذكاء الاصطناعي، ولك اتفل على روحي اذا انا هيك كنت قابل، والله وكيلك. شوف بدي يطلعون علي فضيحة، من مسوي هذا؟ هذا ذكاء اصطناعي. كذابين شباب، هذا مو انا، اكبر كذابين. كذب انا قول لي شوف هذا شو معلق لي وجهك حلو. ايه هذا انا ما طلع علق لي وجهك حلو. بسرعة اي واحد تعليق حلو قبل اموت. بس والله شباب اتوقع انا وصلنا الحلقة، اتمنى عجبتكم الحلقة، واتمنى رجعناكم شوية ذكريات اياي صديقتي ذي ذكرياتي يا شيخ مدى طلعت فيديوهاتي والله. بس والله شباب لا تنسون بالله عليكم ال like والاشتراك وال comment، وبس كان لكم روني، نشوفكم فيديوهات جديدة وفيديوهات اقوى. See. Words, 'cause I do my dirt and I don't be hiding this shit. Bitch, I'm a savage, I spit at you bastards. I wonder what you gonna do to me, oh. I need to hear some more rapping. I'm just not impressed by your cash and your jewelry, oh. Oh, you my soldiers and I'm a lieutenant. God damn it, you should be saluting me, oh.